بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون. ما شاء الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ما شاء الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب والحمد وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الرحمن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم